سلام خياتي، اليوم جبت لكم وصفة طبيعية لعلاج السعال بمكونين موجودين في كل بيت. هنا عندي الخل وعندي قطعتين من السكر. أول حاجة نديرها نجيب مغرفة كبيرة ندير فيها كمية من الخل، هكذا. ندير القطعة الأولى تاع السكر في الخل، نخليها تمتص كمية من الخل وناكلها مباشرة، ونزيد ثاني القطعة الثانية في وقت واحد ناكلهم. انا ما حبيتش ندير قطعتين تاع السكر باش ما تذوبليش، ندير بالوحده وناكلها. نكرر هذه العمليه، ندير مرتين في اليوم لمده 3 أيام حتى 4 أيام. نتمنى تجربوا هذه الوصفه وتنال اعجابكم، والى اللقاء.